انطلقت بها العملية منذ أسبوع. سعيد طوبال. هذه هي خارطة ولاية المدية التي سيتم منها تحديد وتنظيم ووضع اللافتات والإشارات لتسمية الأحياء والشوارع والمباني العمومية. كاين des quartiers اللي كانوا depuis longtemps des anciens quartiers، gardينا لهم les mêmes nominations، c'est-à-dire on a gardé tous les mêmes nominations. وكاين les prochains ان شاء الله اللي يكونوا ماهمش، c'est-à-dire نزيدوا لهم، نبدلوا لهم الاسماوات اللي يكونوا وكذا، واللي ما عندهمش اسم، c'est-à-dire sans nom، نزيدوا نديروا لهم اسم. عينا مكاتب دراسات لنجاح الدراسة، لنجاح العملية هذه، وهي عملية هامه. وكما لاحظتوا هذه العملية تدور في كل بلديات الولاية. فهذا القطب الحضري الذي لا يبعد كثيرا عن وسط المدينة سيتم إطلاق تسمية رسمية عليه قبل تسليم سكنته. تهدف إلى تسهيل تدخلات المصالح العمومية كمصالح الأمن وعند التدخل في إطار الإنقاذ والإسعاف. كذلك تهدف فيما بعد إلى وضع أنظمة معلوماتية جديدة. بالنسبة لنا كشرف كبير باش يبقى يعني التاريخ، يعني والتاريخ هذا باش الأجيال يعني تبقى يعني تمجدوا وتشوفوا. لما يعني الإنسان يوقف في مكان، في شارع ولا في مؤسسة، يعرف هذه المؤسسة على من راهي مسمية، على الشهيد هذا، والشهيد هذا احنا نعطولوا يعني نبذة تاريخية عليه. العملية.